صباح الخير خوتي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الصحة مزيان؟ اموركم بخير وعلى خير؟ كما كتشوفوا اختكم حنان صبحت عليكم بهذا الفيديو. هذا الفيديو درته في الصباح. اللي كيشوفوا في الصباح صباح الخير، واللي كيشوفوا في المساء مساء الخير. خوتي كما كتشوفوا اليوم اخوتي نهار ديال العرس. اليوم اخوتي نهار ديال العرس. كما كتشوفوا فايقه في الصباح بكري، غادا اخوتي نمشي للكوافوره. غنمشي اخوتي ندور شوية بحالتي. كما كتعرفوا اخوتي حنا ملي كتكون شي مناسبة انا عاد تندورو بحالتنا. انا بصراحة ملي تكون شي مناسبة عاد تندور بحالتي، تمشي كوافوره ونصايب شعري ونصايبو اللي خصو يتصايب. راكم عارفين اخوتي هاد المناسبة. دابا غادا انا نمشي لعند نتلاقى مع الاخت ديالي، وغادي نمشيو انا وياها للصالون. غندورو اخوتي شوية بالحالة، عاد غنشدو الطريق ديال العرس. اليوم النهار ديال العرس ماشي ديال بنت خويا. بنت خويا عندها غدا ان شاء الله، غدا الاثنين. واحد الفيديو كنصور لكم بالحد باش تعرفوا. اليوم غادا اخوتي غنشد الطريق، غنمشيو لواحد البلاصة باش نحضروا لها في العرس ديال نسيبنا مرات خويا خالها. عرضوا عليا وما رديتش عليش في وجههم. بصراحة كنا محتاجين اخوتي حتى حنايا نمشيو لهاد العراسيه اخوتي ونفوجوا شوية. والله الا راكم عارفين اخوتي قنطنا غير الدار، ودابا جاية القراية وما نخرجوا ما والو. وهداك الشيء علاش اخوتي قررت باش نمشي نحضر هاد العراسات بجوج. يلا اخوتي خليكم معايا، اللي درتها غادي نصورها لكم وغادي نبينها لخوتي. يلا خوتي العزاز الحباب، انا يلا خوتي ساليت من الكوافوره، ويلا اخوتي غادا نمشي دابا للعرس. غادي نمشيو اخوتي للقاعه. كما كتشوفوا راني شوية درت بالحالة ومازال ما ساليتش. صايبت اخوتي الضفيرات، قولوا لي بالصحة. اخباركم اخوتي؟ انا اول مرة كنصايب الضفار، والله ما نكذب عليكم، غير تشهيتهم وصافي. شفت كلشي كيديرهم وتشهيتهم قلت انا نديرهم اخوتي. المهم تمشي اخوتي للقاعه ونلبس حويجاتي ونعاود اخوتي نشارك معاكم الاجواء تما كاين. صافي اخوتي ويلا نخليكم دابا يا اخوتي. خصكم حنانه تولي وحده اخرى. يلا اخوتي خليكم معايا. اسمع اسمع ونعاودوا في قطر الغازي يا ويلي وعلي. مولانا. خوتي العزاز، كدايرين؟ بخير؟ هانيين؟ كصبحتوا مزيانين؟ خوتي، العرس سالا كان البارح، ودابا خوتي انا غادا بحال الدار ديال العرس، هي دي مورايا كما كتشوفوا. روحنا العروسة البارح، مشينا خوتي القاعه، حضرنا معاها، دوزنا معاها خوتي ديك الليله، ودابا خوتي انا غادا بحالاتي. راه الدار اخوتي ديال العرس هي هذيك، راه فين هي اللي مورايا. روحنا العروسة اخوتي البارح، ماشي البارح، اليوم في الصباح اخوتي جبناها. ويلي جلسنا البارح، اليوم في الصباح اخوتي جبناها مع 5 الصباح. ايوا دابا اخوتي حنا عاد غاديين بحالاتنا كما كتشوفوا، حنا يلا هابطين. دوزنا العرس زوين بصراحه، النشاط زوين، كاين نشاط واعر بصراحه، نشطنا وكلينا والحمد لله كلشي مزيان. ودابا خوتي خارجه انا واختي والاخ ديالي، خارجين غادي نشدو طاكسي باش نمشيو بحالاتنا. راه ما فينا اخوتي، الاخ ديالي واختي هذوك سبقوني، نمشيو لل chantier اخوتي نشدو طاكسي باش نهبطو اخوتي بحالاتنا، حيت لقات عاوتاني اليوم عاوتاني بنت خويا عندها العرس، راها جالسة كتغوت وجالسه كتقول لك علاش فينكم وتعطلتوا. ايوا اخوتي دابا حنا غادي، يلا اخوتي السلام عليكم. المهم هذه نهاية الفيديو ديال الدار ديال هاد العرس، سالينا من هاد العرس هذا. يلا اخوتي بسلامه عليكم، نتلاقاو اخوتي فيديو جديد ان شاء الله. يلا اخوتي بسلامه.